اللي يتبع الانستغرام تاعي دايروا بزاف الاعمال الخيريه. نحب نتبع مستر ابي، ماشي لا ماني راني abonné، لا لا لا، mais نتبعو باش ما تقولش والله ما على بالي. صح انا حنا زنقه نشطحوا ونغنوا من ذاك كليب تاع l'équipe nationale مع عادل نشطحوا، بصح واش نتبع انا في الانستغرام؟ نتبع الحاجة غير اللي تفيدني، parce que الانستغرام ولا شغل ولا المعيار تاع فنان. ما نعرف دوك على كيفاش وصلنا لهاد الدرجه، ما على باليش. دوك عندك انستغرام كبير ويتبعوك الناس، اروح tourner، اروح تخدم، مرحبا بك، اروح تدخل دراهم. ما عندكش انستغرام كبير تقاري. دوك ولات القاعدة هكذا، جابوها لنا جديدة هذه.